كاين هنا هاربين من. يرحم بابك وصور وجودك. وليدي مات الله يرحمه، مات هنا، مات هنا، وهادي اللي مكتوبة. حنا نطلبوا من السلطات هادوما، est-ce que هاد العباد هادوما est-ce que راهم حيين، est-ce que راهم ميتين، يعطونا خبر برك. صغار صغار هما 9 ولا 10، الكبير فيهم 17 سنة اختي des mineurs راهم راحوا اختي، والكبير فيهم 30 سنة. ولاد حومتنا اختي زواوله، ولاد حومتنا لازم يقولوا لنا حاجة. بيكونوا حيين ولاد حومتنا ان شاء الله يا ربي. شوفي اختي، يوم 10 من la pointe، ماشي واحد، 10 ولاد حومه راحوا هكا parce que ما لقاوش عليها وين. مادام هما ماتوا ربي يرحمهم ان شاء الله، يبينوهم منا باش هما والديهم يدفنوهم. احنا ماذا بينا نطلبوا من السلطات، فهمتي؟ ماذا بينا يشوفوهم، يشوفوا لوالديهم ساكن ولا غير راهم في حاله، ولا غير صغير فيهم عنده.